عليكم الاخوات الاخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في صحة جيدة انتم والاهل ديالكم ووليداتكم. جبت لكم هذا النهار فيديو جديد ورجعت لكم للزمن الجميل. ان شاء الله غادي ندير معكم ان شاء الله هذا اليوم حلوة ديال ريبي جميلة ديال الزمن الجميل ان شاء الله، ولذيذ واقتصادية بلا بيض ان شاء الله. نتوما معنا باش ما نطولوش ان شاء الله الفيديو عليكم. كنحتاجوا واحد رايبي جميلة، 250 غرام ديال الزبدة، كاس ونص ديال السنيده، كاس ديال الزيت، خمارة بفئة 8 غرام ولا 7 غرام، قبصه د الملحة والدقيق على حسب الخليط ان شاء الله. وهانتوما معنا، ونتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة، وتكونوا ان شاء الله بخير وفي احسن الاحوال واحسن الظروف. ديما كنجيب لكم الحاجة السهلة اقتصادية وكتعطي كمية ما شاء الله. وهانتوما معنا الى اخر الفيديو ان شاء الله. اليوم الاخوات ما كاينش المساعدة، كاين الله سبحانه وتعالى، غنتوكلوا على الله ان شاء الله. وغادي نبداو. راها دابت البنات، خليوها على حسب الجو ديال المطبخ كيكون سخون. انا خرجته بكري من الثلاجة وخليته هنا على جانب حتى درت معانا حتى دابت. شوف ما شاء الله ولات ساهله، ما تجيش صعيبة. صافي، وكندير واحد القوسه دائما في الملحة وكنقولوا بسم الله ما توفيقنا الا بالله. وباش غنبداو ان شاء الله الفيديو بالصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وغادي نبداو ان شاء الله دائما بالسنيده باش ندوبو ان شاء الله هاد الحبيبات ديال السنيده، وندوبو معنا الزبدة باش تولي معنا ان شاء الله كريميه. وها نتوما معنا، نتمنوا دوزوا رمضان في احسن الاحوال والعيد ان شاء الله، ودوزوا ان شاء الله شوال. الله يتقبل منا ومنكم المسلمين جميع. ونتمنى الاخوات علاش لا نجتهدوا ونوليو نصوموا على الاقل ديك 3 ايام ديال 3 ايام البيض ان شاء الله يا ربي. الله يقدر الاخوات ويقدرنا ويقدروا وليداتنا والمسلمين واهلنا باش يوليو ان شاء الله يصوموا ديك 3 ايام ديال البيض. راه مزيانه البنات، وهي الصراحة راه الصيام صحة. نتمنى تكونوا ما شاء الله. دابا راه كلشي ولا عارف، ولكن نذكروا انما الذكرى تنفع المسلمين ولا المؤمنين. ايوا هادشي اللي كاين الاخوات. غادي نبقاو بحال هاد الشكل ان شاء الله تندوب دوك الحبيبات السنيده البنات. هي الصراحة الزبدة راها ما شاء الله رطبه دابا دابت، ولكن خصنا ندوبو دوك الحبيبات السنيده. الصراحة هاد الحلوة البنات نشجعكم يعني الحلويات ديال نقولوا الايام الجميل ولا الزمن الجميل، راه طبيعيين زوينين لذاذين كيجيو رطبين بلا. ربما كاينين شي حوايج ديريهم بلا زبدة كيجيو رطبين. غادي نذوقهم باللي يعني تقدري هادو ما شاء الله ديال هاد الحلوة ديال الدوازاتي تقدر ديري فيها الشكل بزاف ما شاء الله. وها نتوما معنا حتى نرجع لكم. هنا البنات غادي نضيفوا الكاس ديال الزيت وغنخلطو ان شاء الله حتى ذوبنا دوك الحبيبات البنات. هنا كنحتاجو القصريه باش ولا اناء كما كان يكون واسع هكا باش كتخدمي على خاطرك. اي باش كندخلوا العناصر ندمجوها كاملين الاخوات. صافي، وكان هنايا كنخلطو مزيان هاد هكا رايبي جميلة. بسم الله. قبلوا على خصكم. بسم الله. اللي عنده داك النكهة ديال الرمان البنات يمكن ليه يزيد النكهة ديال الرمان. شوف اللون ما شاء الله. انا كنكتفي غير بهذا البرك، هذا الخير اللي قدامي ما شاء الله ديال اللون ديال الرايبي جا من المذاق، كتجي المذاق البنات. راه والله شي حاجة بسيطة كتعطي المذاق ولا اروع ما شاء الله ما شاء الله. كيجي داكشي لذيذ وبنين. ايوا نتمنى تجربوها وتدعمونا بال like الاخوات، جزاكم الله خيرا، ودعمونا باش تكبر القناة. اللي باقي ما دخلش نتمنى يدخلوا ويشوفوا القناة ديالي متنوعة ما شاء الله. يعني كنقاسموا معكم اليوميات ديالنا اللي هي الاكل البسيط ديال المتواضع، يعني اللي ديال العائلة في اليوميات ديالنا. يعني كل واحد راه خير وعنده في دارو ما شاء الله. والنساء المغاربة ما شاء الله راهم كلهم تبارك الله حادقات. كنتقاسموا معكم هكا شي حاجة بسيطة وكتعطي شي حاجة زوينة ولذة البنات. وها نتوما معنا نجمعوا ان شاء الله الدقيق. وغادي انا déjà غربلتو البنات، غادي نزيد شوية دابا الدقيق ونزيد مع الخماره، وانتم معنا سنرجعوا لكم ان شاء الله. هنا البنات هنا زدت هنايا الخميره ديال الحلويات اللي ذكرنا بان ديال 8 ولا 7 غرام بحال اللي متوفر عندك في البيت. هنا بقى خصاني هكا. قبلوا علينا الاخوات، هي شوية كتخليها البنات مرخوفه دائما. هانتوما بحال هكا حتى نجمعوها ان شاء الله باش ما يجيكمش الفيديو طويل البنات. من جمعناها هنايا الحمد لله العجين ها هي كتبقى بحال هكا البنات رطبه. شوفوا غنديروا بحال هكا ونديروها بواحد المرشم ان شاء الله. شوفوا هذا هاد المرشم ان شاء الله البنات. وغادي ندير انا جوج شكيلات، واحدة بجنجله ان شاء الله وواحدة بهاد المرشم. وهانتوما معانا غندير معكم شوية ان شاء الله ديال الجنجلان كيما الناس الواله. كاين اللي يدير باللوز البنات، مبقاش عندي اللوز ولكن المهم غنجرب حتى باللوز ان شاء الله بحال هذا الشكل بلا حتى شي حاجة البنات، ما تفندوها حتى شي حاجة ما شاء الله كتهز هكا. على هذا الشكل اللوز عندي كان عندي ما بقاش عندي الاخر، غندير نحاول نزين بشي وحدينات ديال اللوز طبيعي مقشورو ان شاء الله. غندير معكم منه شكيلات ديال نقولوا حنا الزمن الجميل والرائع اللي كانوا كيعطونا والدينا والعائلات الاحباب، كتمشي عند العائلة واصلا صحية البنات، زنجلان الوليدات ولينا حنا كاملين كاع البشرية بحال حاجة طبيعية كتكون زينة البنات. يعني كنشجعكم ديروه ان شاء الله. اصلا هما الصراحة الوليدات انا بعدا كيعجبوا ليهم تحطي واحد الطبيصي هكا منيوع وزوين وديال الدار مصايبه انتينا على يدك، عاوتاني كتلقاي ما احسن ما تشري ما داكشي من محلات. حنا ما كنقولوش المحلات يكونوا ديال المغاربة، ولكن Supermercado، هادشي ديال البيوت وهادشي احسن ديري هادشي ديال الدار صحي وكيعطي ما شاء الله كثير. المهم حنا غادي نخرجوا شكيلات بواحد العجينة ان شاء الله. ايوا هانتوما معنا حتى التتمة ان شاء الله. البنات الطاويه الثانية اللي زيناها بهذا الشكل هذا، درت فيهم اللوز لداخل، لكل وحده غرست فيها لوزه بحال هكا. الناس كانوا كيديروا الكاوكاو البنات ولا اللوز، يكون عندك في الدار راه تشكلي باي شكل. وهذا واحد المقطع، هذا واحد المرشم عندي حتى هو زينته به بحال هذا الشكل. ومن طبيعة الحال اللي درناه فيها كاوكاو جنجلان. وهكا كنزوقوا الحلوة ديالنا ونوعوها ونشكلوها بشي حاجة بسيطة، ونتمنى تروقكم وتعجبكم وتشجعونا. واللي كيحب الزمن الجميل ان شاء الله يدخل عندي يدير ال like والاشتراك ويكتب في ال commentaire. وشكرا لكم ان شاء الله، وحتى تطيب معنا الحلوة ان شاء الله وانتم معنا. السلام عليكم الخواتات، الحلوة ديالنا هي هذه، خرجت مشكلة ما شاء الله، والريحه الرائحة ما شاء الله البنات طيبة. درت هاد المرشم هذا، ودرت هاد ديال اللوز، جات هي ما شاء الله واعرة. المهم هذا دوزاتاي، ونتمنى تجربوها ودخلوا ديروا لي كتبوا لي التعليق على الحلوة زمان، الزمن الجميل، جمال الريحة الطيبة ما شاء الله. والله الى الاخوات نتمنى تدخلوا وتجربوها ان شاء الله، راه كتجي الرائحة يا سلام ما شاء الله. واخا ديروها بناس غير مثلا غير بحال هاد الشكل، بالجنجلان، بالفروته، بالبوقه. البنات اللي عنده البوقه، انا ما عندي ولكن جاني صغير ورقيق بزاف، كان عجبني نديرها بها. زعما الصراحة هادشي زوين ما شاء الله، وريحه طيبة طيبة البنات. نتمنى ان شاء الله يعجبكم ويرقكم، وما تنساوش تدخلوا ديروا ال like وتكتبونا في ال commentaire، وجزاكم الله خيرا عنا كل الجزاء.